السلام عليكم. غنوجد معاك مغايبي منزلي بحال المحلات. غنحتاج انا هنا 2 لتر ديال الحليب، اللي بغى يدير غير لتر يجاوبوا. 2 لتر ديال الحليب، 2 ديال دانون vanille، 2 ديال vanille. غنقسم داك 2 لتر في الوسط، نصف لتر نطيبو حتى يفيض، ونصف لتر نخليه هكذاك. بهاد الطريقة هادي تبعي معايا الاخير. ندير السكر حسب الذوق، ندير في داك اللي غادي نطيبو ندير السكر، وفي هذاك اللي بارد غادي ديري 2 ديال الياغورت ديال vanille، 2 ديال vanille حتى هما. غادي تجي الحليب اللي طايب تخويه على هذاك اللي بارد، وغتخلطيه بالخلاط الكهربائي او اليدوي. غتعمريه في الكؤوس وغتغطيه وغتخليه على الاقل 4 السوايع، الا كان الحال سخون، الا كان بارد يبات الليلة كاملة، وغطيه بشي مانطه. بارطاجيه مع العائلة.